واحنا مستنيين. خلاص نستناه. ايه؟ تعالي ورايا. بقولك ايه، تيجي ننزل؟ انا من رأيي ننزل ناكله تحت. يلا واحد تحت. راحوا فين؟ يا ولاد النصابة، أكيد هما اللي خدوا الفراولة. أنا اللي غبي، سبتها ودخلت جوه ليه؟ وعارف إن هما جعانين. هيكونوا راحوا فين يعني؟ أنا عندي فكرة حلوة، آخد التليفونات بتاعتهم ويجوا هيفضلوا يعيطوا. طب دوت ايفون وعرفناه، انما دوت ايه بقى؟ ده ايه التليفون اللي عامل زي اللعبه ده؟ تليفون قد صباعي. اكيد ده بتاع كولونيا، والايفون ده بتاع سعديه. بس دوت هيتباع بكام؟ يا عم مش مشكله، ده هرميه في الزباله وانا ماشي، ودوت هبيعه بتمن حلو.